رسالة ديال اليوم وصلتنا من الدنمارك، من أم منهارة كتقول عتقوني راه بنتي غتضيع من بين يدي. في هاد الشهر المبارك اللي فيه بزاف ديال الناس كيقربوا من الله، هي كتقول بنتها بعدات عليه بشكل مخيف، ما بقاش باغا تصلي وما بقاش باغا تصوم، وحتى الكلام على الدين ولا كيولي شجار ودموع. شنو وقع لهاد البنت؟ وعلاش ما وصلت لدرجة تطلب تدخل الغرباء؟ واش هذا تمرد غير دايس ولا حاجة أخطر من هاد الشيء؟ خليكم معايا حيت كاينين شي تفاصيل غادي تصدمكم، وهاد الشيء اللي غادي نشوفوه في المشكلة ديال اليوم اللي كتقول السلام عليكم، عتقوني اش ندير مع بنتي. بنتي عندها 12 سنة، انا وباها.